دشن المستشار مصطفى ألهم محافظ الأقصر اليوم الثلاثاء مشروع مرسى معدية الأهالي الجديد بالبر الشرقي أمام مستشفى الأقصر العام، وهو المشروع الذي يعمل على خدمة الأهالي وضيوف المحافظة من السائحين. وجاء نقل مرسى المعدية التي تم افتتاحها اليوم الثلاثاء بعد حوار مجتمعي اشترك فيه جميع طوائف المجتمع الأقصري، ويساهم المرسى في رفع مستوى حركة النقل النهري بين البرين الغربي والشرقي، وذلك في إطار السعي لتخفيف العبء على المواطنين ورفع مستوى الخدمات المقدمة للأهالي بالمحافظة في مجال النقل والمواصلات، بالإضافة إلى رفع مستوى الخدمات العامة المرتبطة بالقطاع السياحي بالأقصر بما يليق بالشكل الحضاري للمحافظة.